هاي، أنا ريوا الأطرش، اختصاصية بالصحة العامة. تعرفوني من خلال فقرة الصحة اللي بعدها وبقدمها على التي في. تخصصي وعملي بالإعلام ساعدوني على نشر مفهوم الصحة العامة والوقاية عند المشاهدين اللي تابعوني على مدى سنوات، وهالشي بفرحني كتير. وهلأ أنا حابة أتواصل معكم على السوشيال ميديا. في مواضيع كتيرة حابة أطرحها وناقشها معكم، مثل الصحة، علاقاتنا الاجتماعية، حياتنا المهنية، يعني مواضيع بتتعلق بكل جوانب حياتنا، وكلها بتندرج تحت عنوان واحد: well-being، أو الشعور بالصحة والسعادة. لتعرفوا أكثر تابعوني أسبوعياً بريواز فلوج، فيديو أسبوعي عن موضوع له علاقة بحياتنا اليومية، بيتضمن نصائح علمية وعملية فيكن تطبقوها بسهولة، ورح شارككم بأمور أنا اختبرتها شخصياً. بدكم تغيروا حياتكم للأفضل؟ انطروني كل أسبوع بفيديو جديد لنكتشف سوا حياة أحلى.